حصريا. سيدة المسرح المصري. يا سلام الليل والنجوم، انا طول عمري بحلم بكده. تعال الان اطربني وقل لي كل اخبار الوزير. وزيرك انت، فانت مليكة الملك، ولذا من اجله اعقد محكمتي، وكذا من اجل حرفوش وعامة كل الناس. الفنانة الكبيرة سميحة أيوب. وبعدين قلت لنفسي يا بنت يا سوس، واخدة راجل ضعيف. بنت النسب والأصول ترضى تتجوز واحد زيك وتبقى مصيبة. كانت أمها اتعلمت من 20 سنة.